وأنا بدي رحب فيكم كلكم اليوم بالعرس الكبير لبيان ووجدان. هالعصفورين رح يصيروا مع بعض لآخر العمر ورح يملى حياتهم الحب والسعادة، واليوم رح تنخطب والعيلة كلها عم تستعد. قديش نحن منحب بعض ومنشتاق لبعض، وعن قريب رح نصير سوا. أحلام مراهقتين الجزء الثاني من الأحد إلى الخميس 10 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.